إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. أهلا بكم المشتركين ديالنا. اليوم حلقة اليوم غيكون الموضوع ديالها إجراءات تأجيل سداد القروض البنكية للناس المتضررين من جائحة كورونا، يعني الناس اللي ما غاديش يخلصوا الأقساط البنكية أو الطريطات كما كنسميوهم، الأبناك، يعني ما غيكونوش الاقتطاعات. وهذا القرار هذا كيتطلب إجراءات، وهادشي اللي غنشوفوه الآن. أعلنت المجموعة المهنية لبنوك تأجيل سداد القروض البنكية. اتخذت المجموعة المهنية لبنوك المغرب مجموعة من الإجراءات التي تهم الشركات والأفراد، ومن بينها إجراءات تأجيل دفع أقساط قروض الاستهلاك والسكن لمدة 3 أشهر قابلة للتمديد عبر طلب خطي. يعني هاد الإجراء هذا إلا بغينا نستافدو منو خصنا نقومو بواحد الطلب خطي لدى المؤسسات البنكية، وستمنح البنوك لجميع الزبناء الراغبين إمكانية تأجيل تسوية أقساطهم سواء المرتبط بالقروض العقارية والاستهلاكية لمدة 3 أشهر قابلة للتجديد مرة واحدة لمدة مماثلة. يعني الناس اللي مقترضين القروض العقارية أو الاستهلاكية، القروض العقارية وهي الدار، بقع أرضية إلى غير ذلك، والاستهلاكية هو مثلا أجهزة منزلية، سيارات، طوموبيلات، كما غير ذلك. ويجب أن يبرر التأجيل الثاني بناء على طلب خطي من الزبون، وأن يكون مستوفيا لمجموعة من الشروط التي تستطيعها أبناك. يعني هاد الطلبات هادي وهاد الاستفادة من هاد القرار هذا اللي اتخذته المجموعة المهنية البنوك كيطلب واحد الشروط غيديروه الأبناك. وبالنسبة للشركات استمنحها الأبناك إمكانية تأجيل سداد قروضها المتوسطة والطويلة الأجل لمدة 3 أشهر قابلة للتمديد لمدة مماثلة، وسيتم النظر في طلباتها على أساس كل حالة على حدة، وكل حالة تستدعي التمديد مرة ثانية ستتم دراسة ملفاتها ومنحها هذه الإمكانية مجددا. هذا بالنسبة للشركات، يعني الناس ديال الشركات هما غادي يستافدو من هذا القرار هذا اللي اتخذته المجموعة المهنية للبنوك، وغتبدا حتى هما لهم الشروط إلى غير ذلك. واتخذوا الأبناك هذه إجراءات تزامنا مع جائحة كورونا التي تضرب العالم هذه الأيام. إذا هذا هو الموضوع ديالنا، المقدمة ديالو. وهنايا غنمشيو نوريكم كيفاش تعمروا هادوك لي دوموند، هادوك الطلبات كيفاش نعمروهم عن طريق المواقع الإلكترونية ديال الأبناك اللي مشاركين معاها، اللي فاتحين معاها حسابات بنكية، مثلا بريد بنك، بي ام سي او، سي اش الى ما غير ذلك. غتشوف نتا اين بنك نتا فاتح مع الحساب البنكي ديالك، واين بنك مقترض منها نتا هداك القرض. نمشيو على بركة الله، نمشيو للبريد بنك، هو أول بريد غنشوفوه قرار تأجيل سداد أقساط قروض السكن والاستهلاك بالنسبة لزبناء البريد بنك المتضررين من جائحة كوفيد 19. يعني هذا هو القرار. هذا القرار هذا كتشوفوه هذا هو المضمون ديالو، غيكون على جميع المؤسسات البنكية كلهم، ويكون عليهم هذا القرار هذا. نبداو الزبناء الحاصلين على قرض سكن فقيرين، القرض المخصص لذوي الدخل المحدود أو غير المنتظم، وستستفيد هذه الفئة من تأجيل أوتوماتيكي بدون مصاريف أو أي طلب إجراء. الناس اللي مسلفين واخدين كريدي فقيرين غادي يدوز لهم الطلب ديالهم اوتوماتيكمون، ما غادي يعمروا لا طلب لا والو، غيدوز اوتوماتيكمون حسب هذا القرار. ثانيا المستفيدون الذين يحتاجون إلى طلب، الفئات اللي غيتحتاجو، الفئة الثانية اللي غتحتاج أنها تعمر الطلب وهي هذه
الفئات التي بإمكانها الاستفادة من تأجيل سداد قروضها بتقديم الطلب هي شكون هما هاد اللي غنقراوهم دابا: الأشخاص المنخرطين في الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي لا سينيسيس، المنقطعين مؤقتا عن العمل، والمستفيدين من إعانة مالية. الأشخاص التانيين هما الأشخاص العاملين في القطاع غير الموكل والمستفيدين من إعانة صندوق تدبير جائحة كوفيد-19. زيادة عن الفئات المذكورة أعلاه، يمكن للزبناء الآخرين الراغبين بالاستفادة من تأجيل سداد قروضهم، وذلك بتقديم طلبهم الذي سيتم معالجته حسب الحالة في أفضل الآجال. يمكن للزبناء تقديم طلب التأجيل عبر مختلف القنوات التي خصها البريد بنك. هذا فيما يخص بريد بنك. كاين واحد الفورميلير، واحد النموذج، واحد الاستمارة خصك تدخل للسيت هنايا. أنا غنخلي لكم لي الروابط، غتدخل ديريكتومون وغتعمر هذيك الاستمارة باش ترسل الطلب ديالك وتسناهم يدرسوه. ها هو الطلب، ها هو فين هو ديال بريد بنك. كتكتب الاسم العائلي، العائلي والشخصي، البريد الإلكتروني، رقم البطاقة الوطنية، رقم هاتف المحمول، العنوان الشخصي، القطاع المهني، المهنة، رقم حساب بنكي. إلا لاحظتو الخوت فهاد لي كادر اللي قريت عليكم، فهاد الإطارات اللي قريت عليكم كتلقاو واحد النجمة حمراء. هاد النجمة حمراء كتعني أنه إجباري أنك تعمرهم. هادو هما الإطارات اللي مجبر أنك تعمرهم. إلا ما عمرتيش شي وحدة فيهم ما تيدوش الطموم، ما تيدوش الطلب. وملي كتسالي كدير اونفوي وكيمشي الطلب وكتسنى الدراسة ديالو. غنمشيو لابونك ديال البي ام سي او. البي ام سي او هو في الثامنة. كتشوف نتا واش السيدة واش السيد ولا السيدة، الاسم العائلي، الاسم الشخصي، البريد الإلكتروني، الهاتف، نوعية الزبون. كدير لهم شخص ذاتي، يعني شخص ذاتي، مرأة، راجل، وجارة. شخص معنوي أو غيره. شخص معنوي هو اللي كنقصدو به الشركات. مثلا الشركة كتسمى شخص معنوي ماشي شخص ذاتي. الشخص الذاتي هما أشخاص طبيعيين، أشخاص الناس. الشخص المعنوي هما الشركات والمؤسسات. رقم البطاقة التعريف الوطنية، وكنديرو نوعية السلف هنايا. واش تسلفنا من أجل الاستهلاك كنكروشيو هنايا. إذا كان السكن كندير كروشيو هنايا. وكندير أنا لست برنامج روبوت، خصك تكروشي عليها هادي حتى هي بحال ما هكدا. كتسناها حتى تبان لك خضرا هنايا، واحد الكروش خضرا هنا. أنا ما عمرتش المعلومات هاداكشي علاش. ملي كتسالي كتورك على هادي، تتكليكي على أنا لست روبوت وكتكليكي على هادي حتى هي. هاد البوان هادي اطلعتو على غير ذلك باش منطولوش، وكدير إرسال طلب. غنمشيو البي ام سي او فيما يخص الشركات. يعني الشركات راكي عارفين هما ديالهم كيفاش كيطريطيو هاد لي دوموند، يعني راه عندهم الكونطابل ديالهم. غنمشيو البنك بوبيلير، يعني البنك الشعبي. البنك الشعبي حتى هو حاط لكم الفورميلير اللي غتعمر كيما ديما. كاين واش مادموزيل، مدام، مسيو، كتكروشي هنايا. كنتي بنت مزوجة كتكليكي هنايا، كنتي مزوجة كتكليكي هنا، كنتي راجل كتكليكي هنايا. كدير لو نوم ديالك، الكنية، السمية، غتقول لهم وي. اد فو كليون غدير لهم وي. لو نوم ديال الكونت بونكير ديالك، الحساب البنكي، النمرة ديالو، الفي لا في، مدينة، كتختار ان اجونس، لي كوردوني جي اس ام، تيليفون، كتعمر نمرة التليفون ديالك هنا، بورطابل، لادريس ديالك، عنوان ديالك، عنوان سكني،
كود بوستال ديال البلاصة اللي انت فيها، المدينة، الايمايل، كتكتب الايمايل هنايا، ولوبجي، لوبجي كتخليه هو كتخلي هاد لوبجي هذا هو غوبور دي زيشونس دو كريدي، يعني اقتطاعات. وكتكتب ميساج هنايا دومون. انا غنخلي لكم لتحت تحت الفيديو في صندوق الوصف غتلقاو لو ليان ديال لي دومون، سواء بغيتوه بالعربيه ولا بالفرنسي غتلقاوه لتحت حتى هو. سالينا من البنك الشعبي غنمشيو وفاء سلاف تا همايا عاطينكم كيفاش تعمروا فورميلار الحالة المدنية، السيد ولا السيدة، نوعية الشخص، معنوي، ذاتي، بأنك نتا شخص أجير ولا هادي ولا حرفي ولا كذا، وشخص معنوي ولا كنت شركة ولا شي حاجة. وكديرو مدة تأجيل أداء غدير لهم بطبيعة الحال 3 أشهر. نوعية القرض، واش خديتي قرض شخصي، قرض تجهيز المنزل أو الأثاث، قرض السيارة، كتكروشي هنايا على وحدة فيهم. إلا كانوا 3 كتكروشي عليهم 3، إلا كانوا 2 كتكروشي 2. وكنمشيو هنايا دائما كنديرو أنا لست روبو، كنكليكي عليها حتى هي وكندير تأجيل أداء القسط، كنكليكي هنايا، كتكليكي كتورك هنا. هذا بالنسبة لوفاء سلاف. وغادي نمشيو للبي ام سي او. الخوت بي ام سي او راه قلبت ملقيتش هاد المؤسسة البنكية ديال بي ام سي، ماشي بي ام سي او، بي ام سي الخضرا، قلبت الخوت ملقيتش الفورميلار. إذا نتا غديرو غادي تتصلو بهاد الرقم هذا 28 وراه هما غيصيفطو ليكم لو ليان ديال الفورميلار اللي غتعمرو، الرابط اللي غتعمرو فيه لا دوموند ديالكم، الطلب ديالكم هاهي 28. ومن الأحسن حاولوا أنكم تانستاليو التطبيق ديال لي بون كاملين، حاولوا تانستاليهم في التليفونات ديالكم. ما عندكمش غادي تتصلوا بالنمرة، اتصلوا بهذا النيميرو هذا وهما غادي يجاوبوكم وغيقولوا لكم شنو كاين شنو ديروا. حتى بالنسبه للمصرف المغرب حتى هو ما لقيتش، المصرف المغرب حتى هو ما كاينش، ما لقيتش هذاك الفورميلار. اذا غتصلوا بهم، شوفوا النمره ديالهم فين كاينه هنايا. يعني كاينين شي مواقع ما فهمتش انايا، ما تعقاد كيعقدوها. على اي المصرف المغرب حتى هو كذلك غادي تعيطوا عليه في الرقم ديالهم. غنمشيو للسياج هما حاطين لينا الفورميلار تا هما مونسيو مدام. شوف نتا واش مونسيو راجل، مدام مرا، لو نوم الكنية، البرينو، تليفون موبيل، نيميرو دو كونت، رقم حساب بنكي ديالك، نيميرو دو كارت ناسيونال. عاوتاني للتذكير، هاد لي كادر اللي فيهم نجمة حمراء هما اللي موجبة انك تعمرهم، هاد الاخرين لا ما تعمرهمش. وكتجي هنايا كدير جي لي اي جاكسيبت لي كونديسيون جينيرال، كتكروشي عليها هنا وكدير اونفوي وكتسناهم يجاوبوك يقولوا لك الطلب ديالك فين وصل. غنمشيو للشركة العامة. الشركة العامة الخوت حتى هي ما لقيتش، يعني غتصلوا بهم باش يصيفطوا لكم هذاك لولين، هذاك الرابط ديال النموذج اللي غتعمرو، يصيفطوا لكم في التليفون. ولا سيروا خذوه من الأحسن خذوه من الأحسن صيفطوا ميساج، اتصلوا بهم باش يصيفطوا لكم ميساج باش تعمروه من الأحسن، لأن هما راه كيتفاداو الرسالة اللي بغاو يوصلوهم الناس. ما تجيش تخرج، ما تزاحمش، ما ديرش، تحاول ما أمكن تتعامل بالبطاقة البنكية. ما خاص يكون هذاك التجمد، لا بد يبقى الابتعاد الاجتماعي، يعني العالم كامل كيحث عليه. وهادشي اللي كاين الخوت. هاد الطلبات هادو راه خصك تعرف كيفاش تعمرهم. كنظن على ان الامور واضحه مفهومه. هاد النماذج سهله باش تعمر، راه وريناكم كيفاش.
حتى هاد الابناك اللي ما لقيناش فيهم النماذج راه ساهلين تا هما، راه غيكونوا غالبا بحال هادوك، لو نوم كدا، نيميرو د كونت، نيميرو د كارت ناسيونال، هادشي اللي كاين. الخوت نتمناو كل فيديو محتوى ديالو مفيد، وهادشي اللي كاين. وما تنساوش الخوت دعمونا، راه هاد لا فيديو هذا راه فيه تمارة تقريبا شي 3 سوايع وانا خدام على هاد الامور اللي تنبحث فيها. دعمونا بلايك وبالاشتراك، اشتركوا معنا، تفعيل زر الجرس، وخليونا التعليقات ديالكم. اللي مفهمت شي حاجه يخلي التعليق، وانا غنخلي لكم هاد لي ليان كاملين، غنخليو لكم في تحت الفيديو في صندوق الوصف. وشكرا لكم، والى الفيديو المقبل.